شو هن الأطعمة الخمسة يلي طالبتوا فيهم كرمال تخفيف الشخير أو انقطاع النفس خلال النوم؟ هن سمك السردين، ما في مشكلة إذا كانوا بالعلب، جوز المكاديميا، قصبة لحم البقر المشوية أكيد، بطاطا حلوة بس لازم يكون القالب تبعولها اللون البرتقالي، وأخيرا فطر الشيتاكي. هول الأطعمة بينت بعض الدراسات إنه بيساعدوا على تخفيف آثار الشخير وانقطاع النفس خلال النوم.